دورة تنظيمية شاملة بمفاهيم المنطق والعلاقات وإدارة التواصل أقامتها الهيئة التنظيمية لتيار الإصلاح الوطني للكوادر القيادية لمكتب النجف الأشرف، نشاط ثقافي علمي يستمر ل3 أسابيع شمل كل مكاتب التيار في المحافظات. أقيمت هذه الدورة في مكتب تيار الإصلاح الوطني في محافظة النجف الأشرف وبرعاية الهيئة التنظيمية التي أكدت مرارا وتكرارا على أن تكون هذه الدورات وتكون دورات مركزية على مستوى كل المحافظات. طبعا هذه الدورات لها الأهمية الكبرى والمنفعة والمعرفة. والتنظيم يهدف إلى كيفية تنظيم الأوامر والتنظيم الإداري بشكل رسمي وبشكل موثوق، وبشكل موثوق يهدف إلى كل الذين ينتمون إلى التيار وأخذ المعلومات الكاملة معهم والتواصل معهم. أوصيكم بتقوى الله ونظم أمركم. بهذا الشعار انطلقت الدورة التنظيمية بشكل مكثف للنهوض بكوادر تيار الإصلاح الوطني بفترة زمنية محددة لبناء تنظيم يتناغم مع خدمة المجتمع. كل احنا هدفنا أن ننهض بتيار الإصلاح الوطني، لكن كل ملف عندنا لازم نحدد هذه النقاط، نحدد ملفنا سواء كان سياسي سواء كان تنظيمي تنفيذي نسوي، لازم يكون ضمن فترة زمنية محددة. أنا حددت أنهض بنفسي وأنهض بتيار الإصلاح الوطني، لكن إيش وقت لازم أحدد. السؤال البرلماني عنده محددات لازم يحددها، أنه السؤال البرلماني لازم أنه من يسأل أحد أعضاء مجلس النواب هو فردي وليس جماعي، يعني أنه أحد أعضاء مجلس النواب أنه يوجه السؤال إلى أحد الوزراء، ما من حق بقية أعضاء مجلس النواب يتدخلون بهذا السؤال. عكس الاستجواب لا، من حق أنه اللي يشارك، ومثل ما حصل تعرفون احنا عندنا العديد من الاستجوابات اللي حصلت من مجلس النواب اللي كانت سياسية أو كانت قانونية. برنامج الدورة التي حاضر فيها أساتذة مختصون تناولوا ملفات كثيرة تطمح قيادات تيار الإصلاح الوطني من خلالها إلى الارتقاء بمستوى القيادات العاملة بعموم البلد. لقناة بلادي الفضائية، وقاص محمد، النجف الأشرف.